صباح الخير. السلام عليكم، واش راكم؟ سلام حمدونتي، واش راكي؟ صباح جمعة مباركة. صباح كي مليحة. واش راكي؟ صباح الخير جيجي، واش راكي؟ جمعة مباركة. الايام راهي تطير. J'ai l'impression il y a 2 jours je vous ai dit جمعة مباركة. Tellement le temps qui passe. الحمد لله، وي دي الحمد لله. والله الايام هي تجري ناقصة مع عمرنا. Oh là là, c'est grave, hein. On n'est pas conscient. تقوى صباح الخير، صباح الخير عليكم كاملين. بيبا وبا جو سي با. شراكي تقوى؟ صافا. Je crois que tu te prépares pour aller au travail. جمعة مباركة جيجي والبنات كاملين. واش راكم؟ صافا. وانتي زادة تقوى، تفاني تربحي ان شاء الله كل خير ليك ولوليداتك ان شاء الله. التاء سي كوا؟ التاء الورد الجوري. التاء سي كوا؟ والله غير الحمد لله، نحمدوه نشكروه. العبد واقف يقول الحمد لله، نحمدوه نشكروه. السلام عليكم الجغواز، شراكي؟ لقيتي بيان؟ Comment il va ton fils? Allez, c'est pas grave. Salam Nina, salam, شراكي؟ ça va? جمعة مباركة. البنات حبيت نهضرلكم على واحد النبتة اللي يسموها المورينغا. بالدارجة تاعنا نقولوها المورينجا، وفي الجزائر نقولها شجرة الحياة، l'arbre de vie. سلام ليلى. le moral laisse tomber, hein, algéroise. Laisse tomber. Wallah, laisse tomber le moral. Il y a de quoi. تسني صباح الخير. Le moral غير باش بقيت تهضري عليه. Heureusement, il y a vous. C'est une plante هذه شجرة. تنتكل الوراق تاعها، تدخلي تصيبيها يعني. عندنا في الجزائر هضروا عليها، قالوا باللي سماوها شجرة الحياة. راهي مغروسة في الصحراء، في أدرار وفي المناطق السخونة، باسكو هي جاية من الهند، تجي في الكرايب، تجي في لافريك دو نور، يعني اللي قلها سخانة بزاف. هي جابوها الجزائريين وغرسوها في الجواهر تاع الصحراء، كيما الأدرار، كيما البلسي أدرار اللي داروها. على بالكم ربي سبحانه وتعالى عطانا نبات. سلام سوسو. عطانا نبات، أعشاب ونبات. كاين العشبة اللي تداوي كل شيء، وكاين اللي مخصوص يعني خاصة بمرض، كيما الدواء اللي نشربوه، كلي كي تودي عند طبيب يعطيك دواء تاع القلب، ويعطيك تاع ليستوما، يعطيك تاع سا ديبون لا مالادي اللي عندك.
ما يقدرش ما يقدرش يعطيك يعني الدواء تاع القلب يبقى با تلو دوني بور لو ديابيت باغ اكزومبل. ما كاين اعشاب اللي يداووا كل شيء وكاين لا مخصوص الحاجه، وهذه اللي قلت لكم عليها المورينجا بالعربيه اللي هي شجره الحياه. عندها منافع كبيره كبيره كبيره، يعني elle peut guérir à peu près dans les 300 maladies d'après ce qu'ils disent. تنتكل أوراق وتنتكل يعني طازجة ولا en poudre comme complément alimentaire كيما لهنا en Europe. Ça se vend en complément alimentaire dans des capsules, voilà. Mais في البلاد راهي تنتكل يعني تنتكل طازجة. Oui, elle est très résistante. Oui, elle pousse vite et elle nourrit et elle guérit aussi. Oui, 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 oui. صابوها الجزائريين وتوانسة، قلت لك وعطاوها اسم شجرة الحياة، l'arbre de vie. ودابخي لي تيموانياج قال لك كاين بزاف اللي استفادوا منها كيما مي باغ كونت كاين كيلكو كومون نابيل سا كيقولوا كونترانديكاسيون. فوالا باغ اكزومبل اللي عندها السكر تاعها هابط يهبط لها، ما لازمش تاكلها باسكو هي تهبط السكر. والضغط ثاني لاتونسيون ارتيريال ثاني تحبطها، اللي عندهم لاتونسيون هابطه ولا السكر هابط ما ياكلوهاش، اللي هم اونسنت ما ياكلوهاش، اللي ترضع ما تاكلهاش. باغ كونتر elle guérit beaucoup même pour la mauvaise circulation de sang. Je sais c'est allé à la pharmacie, ça se vend en capsule. Oui, ça se vend en capsule comme complément alimentaire parce que فيها بزاف les vitamines. فيها le B1 le B2 le B8 le B9، فيها le zinc فيها le potassium beaucoup beaucoup beaucoup. دخلوا شوفوها فيها بزاف c'est un antioxydant aussi. اللي راهم في اوروبا ياكلوها ما يلقوهاش، يلقوها en capsule. Mais par contre dans les autres pays راهي تنباع في الاسواق، تنباع تقول لها المورينجا ولا تقولي له شجرة الحياة يعطيها لك. صباح الخير عليكم كاملين. Il faut mieux il faut la prendre en petite quantité. J'ai appris qu'on peut la prendre كيما les épinards. Tu peux la cuisiner comme كيما من الطيبين les épinards. تقدر تديها في لا سوب. نورا صباح الخير، حنا صباح الخير عليكم كاملين. D'après ce que j'ai lu, tu peux la manger, tu la mets dans les soupes, tu la mets comme salade. تاكليها كيما من ديري les épinards. C'est pas كيف اسمهم les épinards en arabe. الزبانخ ولا je sais pas. صباح الخير عليكم. Essayez de se renseigner. اللي راهم في الجزائر راهي قالك هي كاينة، سقسوا عليها. Bonjour. D'autres questions les filles? Voilà, comme j'ai à ce moment قلت لكم بلي راني نتبع كاع tout ce qui الدواء اللي تاع naturel pour le diabète. alors لقيتها باللي تحبط هذه تحبط السكر، مي اللي عندهم اللي يكونوا ايبو زعما يطيح لهم السكر ما لازمش ياكلوها، واللي عندهم لا طونسيون تاعهم ارتيريال هابطه ما ياكلوهاش باسكو تزيد تهبط. مي اللي عندهم لا طونسيون عاليه يقدروا ياكلوها.
بوتا صباح الخير. ليلى صباح الخير اختي. صباح الخير عليكم كاملين، جمعة مباركة. Alors, d'autres questions des filles? Algéroise, est-ce que tu as des informations sur cette plante? خي قلت لكم ديما نعطيكم وندي الفايدة ونعطيكم اللي نعرفه نمداه، مي en même temps نستفيد. Basilic fleur. Bonjour Basilic. بالك هذه الأشباه هذه comme البازيليك aromatisé. ديرها في السلطة، ديرها في لي بات، non? Oui, ça se هنايا en Europe, ça se vend en pharmacie en complément alimentaire, ça je le sais. Mais par contre قالوا لي في تونس في الجزائر تنباع نبتة، تنباع نبتة وراهي مشهورة عندنا في سورتو في عالشي في هما على حسب ما خبروني قالك مام في الغرب الجزائري راه يتنباع. كاين دي بلانت اللي مختصين للمرض واحد، وكاين اللي عشبة وحدة تداوي بليزيور مالادي، وهذه بارمي وي بصح راهي عندنا ليلى في الجزائر ثاني، راهم عاطين لها الاسم شجرة الحياة. سقسي عليها انتي راكي في مصر تقدري تسقسي عليها. Peut-être, mais tu la prends en frais encore mieux. صباح الخير عليكم كاملين، صباح الخير، جمعة مباركة. وي الارب ميراكل في البلاد راهم مسمينها شجرة الحياة، l'arbre de vie. جمعة مباركة. Alors, je ne crois pas en France, arboriste, je ne crois pas. يعطيها لك en poudre. صباح الخير جمانة. Le mieux de la prendre en frais, mais كي رانا هنايا مكاش تشربيها en complément alimentaire. Mais il faut pas en abuser. واحد اللي يشرب الدواء لازم d'abord il demandait l'avis de son médecin. Il demandait يستشير الطبيب est-ce qu'il peut prendre la plante ولا لا. n'importe quelle plante اللي يشرب الدواء وعندها un traitement à longue durée يسقسي الطبيب تاعه. d'accord. بالك في المرشي كاينه في لاباستي ولا بالك تنباع، بيسك راهي في مستغالي متنباع، الوغ وهران تكون كاينه سقسي. في المرشي يكونوا كاينين، علاه يقفلوا لو ديمونش، يقفلوا بيتو لو فوندردي يقفلوا المرشي. انا كي كنت نهبط البلاد الجمعة كنت نهبط لو ماتان قبل الظهر، لي مارشي حالين. سي فري كو لابريميدي سي فيرمي، مي في النهار حالين دو لا جورني. صباح الخير سوسو اي سوسو. صباح الخير عليكم وجمعة مباركة. صباح الخير، واش راكم؟ ميميش صباح الخير، جمعة مباركة.
le confinement كيما حنا. nous aussi pareil. جمعة مباركة علينا وعليكم إن شاء الله. صباح الخير عليكم سندرا. جمعة مباركة. والله جي لامبريسيون هذه لو جمعة مباركة قلتها افونتيغ. تالمون كو لو طو يباس تالمون فيت. وكل نهار ناقص من عمرنا والله. جي لامبريسيون ولا قلتها غير افونتيغ. سي ماناش واعيين. الوقت كي راه يعدي يجري يجري. حنا نجرو من وراه. Ah oui, ça se passe vite, vite, mais vraiment vite, hein, vite, hein. Ah oui, oui, oui. والله لا من شفت البارح بلي غدوة الجمعة. سي با بوسيبل. سي با بوسيبل. سي الوقت كي راه يعدي. لا سومين تعدي بالخف. والنهار alors n'en parlons pas. ربي ربي يجيب الخير. واش حنقولو؟ ربي يجيب الخير. البنات اللي دخلوا كنا نهضروا على اون بلونت. هذه لا بلونت راه عند فيها كيما انتيا سوسو جكوا مليحت لك. من بعد نبعثها لك. بقيت تغسل في الماعين. حطينا ولا راهي في لي كورس ولا جو سي با. Je l'ai pas eu au téléphone aujourd'hui. كل وحدة لاهي بلها. Elle aussi c'est une maman, une jeune maman là, entre les courses, les enfants, aller les chercher à l'école, ramener là, les rendez-vous. كل عام وانت بخير. كل عام ان شاء الله وانتي بألف صحة وعافية. Joyeux anniversaire. Les filles, سوسيالام son كيفاش l'anniversaire تاعها اليوم. سوسو وهرانية. سي كوا لو سوجي؟ لو سوجي جيت نقول لكم صباح عليكم ونقول لكم جمعة مباركة. en même temps تكلمت على واحد لا بلونت. راني ما تسمعي مبقاش نعاود. روحوا قولوا لختنا سوسو جويز انيفرسير. ان شاء الله نتمنوا لها غير الخير، طول العمر والصحة والعافية، le succès, le bonheur et beaucoup de santé. C'est le plus important. كي تكون عندك الصحة عندك كل شيء. تاتو سكيفو. كي تكون صحتك هذاك غناك. هذا هو غناك. إلا ما كاش الصحة وكلش عندك تكلي ما عندك والو. صحة البدن والعقل. باسكو دي فوا لو مورال اوسي كي يكون هابط لك والله تا حاجة ما تجيك. vous a remercié de rien. واجب تاعنا هذا سوسو. ان شاء الله تكوني بخير. ان شاء الله تكوني بخير. ان شاء الله ربي يعطينا العقل. سي تو سكون دوموند. واللي مات ربي يرحمه، واللي راه مريض ربي يشفيه. سي تو سكون دوموند. الصحة والعافية سي تو. لو غاست يروح يولي. بونجور ناتيوبات. نهارك مبروك. جمعة مباركة. بونجور. قالت لك سنة حلوة يا جميل، وكل عام وانتي بخير. un an de plus اختي. un an de plus. وي ان شاء الله المرة الجاية العام الجاي كنا ملحيين نلقوها احسن واحسن.
mieux que cette année. Inch'Allah, bi'idnillah. صباح الخير لميا، جمعة مباركة. كثروا في الصلاة على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. كثروا من الصلاة على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. هو الشفيع تاعنا، هو اللي يشفع فينا يوم القيامة. كل واحد يقول نفسي نفسي، غير الرسول صلى الله عليه وسلم يقول لك أمتي. أروغ صلوا عليه اليوم، كثروا من الصلاة عليه وكثروا من الاستغفار. كثروا من الاستغفار. الاستغفار فرج أو مفتاح الفرج. هو كثروا. كضيق عليك الحال استغفري. صباح الخير بالكاميرا. كطري وقولي ما قلت والو، قولي ما صليت. غير صلي وقولي قليل، والله غير تصلي. تغسلي معين صلي، الدوشي صلي، يعني الحاجة اللي وين تروحي صلي عليه بيشفع فينا يوم القيامة. ليلى صباح الخير، واش راكي بنتي؟ صلي وقولي قليل. واش شوفي، ما ينفعك لا بنين لا بنون لا مال لا فاميليا لا والو. فعلك واش تدي معاك القفة تاعك كي راهي معمرة. صباح الخير حنونة، صباح الخير، نهارك مبروك. سي تو. Il y a des moments de colère, on sait pas ce qu'on dit. في حالة الغضب واحد ما il se contrôle pas. الشيطان شاطر. Des fois, le moment de colère, on parle sans le penser. والله sans le penser. واحد كي يهدن يقعد يخلق انا واش درت، انا واش داني نهضر، واش داني نقول هادي، واش داني. اي دي فوا واحد سغا تخو طار، مي يستغفر قبل ما يفوت الحل. ليلى تحبي تا مارسي ولا غير عجبتك مارسي حطيتي ليلى مارسي؟ تحبي تا مارسي ولا هادي نعرفها وبدلت البسودو تاعها؟ سي با توا لا فوازين نو ليلى؟ صباح الخير مامية. Non, je me trompe, Lila. Ah ouais, خرجت Lila. Elle ne me répond pas. Hein? الله يا ربي الله. Je sais pas. نحوس نقرا في لي كومونتير. سي بور سا كو دونك غير في لي كومونتير تاع كي راكم الشيرات. اخبارك الهوارية كيما قالت يونيسة. وقيلا خرجت راحت خرجت هو راحت هي والمختارية وقيلا يسوقوا. فوالا هذا هو اللي كنت نهضر عليه. اوني غيا سور تيغ. ربي
Eh oui, on n'est rien sur Terre, hein. Ça n'a trouvé pour rien du tout, hein. جمعة مباركة مامية. سوسو الوهرانية أني كتبت حالك كنت نهضر على المورينجا. تكتب كيما هكا، سينو تكتب شجرة الحياة. l'arbre de vie. Voilà, راني كتبتها. Tu vois de quoi on parlait سوسو الوهرانية؟ البنات كنا نهضروا على هاد لابلون راني كتبتها. كتبيها لهم حجيغواز، كتبيها لهم. بالك جي مال يكري ولا بالعربية سموها المورينجا، وكان يعطيوها الاسم تاع لاب دو في. اسمها مليح يا ما ايوي فوالا هي كتبتها لكم. سيت اون بلانت عشبة، هي تنبع ما في الجزائر عندكم في مستغاليم. هي تطلع بالخف. en une année دير 3 متر، en 3 ans دير واحد 10 متر ولا. تطلع بالخف. فاتي صباح الخير، جمعة مباركة. هاهما البنات اللي يدخلوا بصباح الخير والجمعة المباركة. c'est une arbre اللي وي روحي عند طونطون جوجل يقول لك عليها. وشيرش les habits, tu rentres, tu regardes les habits. Le moringa, on appelle ça le moringa, le moringa, ou la lave de vie. Elle a beaucoup de vitamines, beaucoup, et de protéines, de potassium, de magnésium, de sélénium. فيها بزاف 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 beaucoup. يقول لك باللي elle peut guérir à peu près dans les 300 maladies. 300 داء. وي روحوا شوفوها. مي اللي يشرب الدواء يسقس الطبيب تاعها. faut pas prendre parce que قريتوا حاجة ولا سمعتوا حاجة تقعدوا تشربوها ولا non. Il faut d'abord demander l'avis de médecin, c'est mieux. À mon avis, hein, surtout اللي عندهم الدواء يشربوه كل يوم، ربي إن شاء الله يشافيهم، لازم يدوموندو الآخر، يدوموندو l'avis. Il faut toujours demander l'avis d'un médecin. يستشير الطبيب تاعك تقول له voilà, je vais prendre telle plante ou telle plante, est-ce que c'est conseillé pour moi ou pas. هي normalement ما تضرش، مي واحد يستشير طبيب خير. قلت لك لو سيل كونفينيون تاعها هي اللي عندهم الضغط هابط ولا السكر هابط، كان يهبط لهم السكر، هذوك ما لازمش يشربوه. ولا اللي تكون ترضع ولا تكون مع حامل فوالا. مي لو غاست elle peut le prendre. في بشا في اضرار وي كاينه هذه وي. باسكو علاه elle veut la chaleur، هي ما لازملهاش بوكو دو، يقلها السخانه. سي بور سا كو il la plante là-bas. هي عندنا في الجزائر تالمون قالك داوي بزاف.
Alors, سموها شجرة الحياة. Mais avant de la prendre, renseignez-vous d'abord. Bonjour Karima, je suis là qui Kari. Tu vas bien? Il faut. Le mieux, c'est mieux de se renseigner. N'importe quelle plante, hein, n'importe quelle plante, il faut d'abord, belek le courtac qui la supporte pas, belek tu es allergique, on ne peut pas savoir. Parce que des fois, on est allergique sur une plante, hein. Ça ne veut pas dire qu'elle est déjà alliée, non. Il faut toujours demander un avis. Tu vas voir ton médecin, tu demandes. Eh oui. كلمة يستحمش une plante, ça se peut. كلمة تجي لك انت ما تجيش عليا انا. De rien Lila, de rien. Au contraire, c'est avec plaisir. C'est un plaisir que je partage avec vous. أنا خليني نستفاد. كان صوالح نستفاد منكم نتوما. اللي نعرفه نمداه واللي ما نعرفش نديه من عندكم. Et je note. Surtout, il n'y a pas que les plantes. Hein. Dans la vie de quotidien تاعنا, dans la vie courante. واحد يجرب حاجة ويمدها. علاه ما يقسمهاش مع أخته ولا أخوه. C'est normal. Moi, je trouve que c'est normal de partager. قاسمي مع أختك ولا مع أخوك. Au contraire. Moi, j'aimerais bien. حاجة نعرفها نمدها ما نعرفش الله غالب. هذه هي الدنيا. بون البنات واش نقولكم تهلاو في ربحكم. انكور جمعة مباركة. ربي يرحم موتانا ويشفي مرضانا واللي متمنية الخير ربي يكملها وربي يهدي النفوس. سي تو سكون دوموند. اختنا لوزة ربي ان شاء الله يشفيها. هم بزاف المرضى منهم الاخت لوزة ربي يقومها على خير يشفيها وان شاء الله دو ريان تقوى دو ريان دو اختي والله سي ان بليزير. اللي مريض ربي يشافيها. كل وحدة على الدنيا تيدي لا الدنيا ما علماتكش. الدنيا علماتك. مجي با بلي في الدنيا متعلمتي والو. سي با بوسيبل. سي با بوسيبل. علماتك الدنيا. كو سوا في الخدمة كو سوا في الدار. با سافواغ. كل واحد واستفاد حاجة من في الدنيا. Il a une expérience, il a des leçons. On a appris dans la vie. Hein. من عند الزوجة من عند الأم من عند الجارة من عند الحبيبة. On peut pas savoir dans la vie. حبيباتي خليكم نقولكم نهاركم مبروك انكور وربي يجيب الخير. ربي يجيب الخير تسكو. عرفتينا هذا وين جيتي هذا مصبح عليك الحال. جو بارتيغ. بونجور سوي بونجور عتينا نهارك مبروك جمعة مباركة. وقيلا جاي تجري منهوجة مسكينة جات تجري ربي يشفيها والله يا أختي فاتي والله العظيم قلبي غير عندها. جي سي دابلي صافي مي ريبون با. ربي يكون معاها ومع وليداتها إن شاء الله. ربي يكون معاها. راهي منهوجة تعرفي راهي جايبة يعني منني حاسة بك كي جاي تجري عطينا الله غالب. وي هذا كانت تجري. نسيمة صباح الخير. Voilà, de toute façon, je le laisse enregistrer. بلا كاش واحد يستفاد منه.
On peut pas savoir dans la vie, hein. On peut pas savoir. بالك واحد يكون محتاج، بالك on peut pas savoir. هذه خوتاتي، نهاركم بنياتي، نهاركم مبروك، على بروش ان شاء الله. يا منعش. نهاركم مبروك.